الاخير ورا خلالها ساوند سيستم. لا شوف شوف هتيجي بس فين كاميرا عشان تضرب هنا مش سامح الحته دي عشان هنا عشان ما تجيبش حد بعد هنا يا سامح ايه الحته هنا المبنى ده هيتقحم اي حد هيخرج من المحل دي هيبقى بتاعنا. يلا نسمع ده شباب بص خطيره هنا هنا